مشاهدينا الكرام، شكرا جدا على 1,000,000 مشترك وعلى 50 مليون مشاهده على اليوتيوب. مش عارف اقول لكم ايه الصراحه، شكرا جدا على دعمكم لينا. هكون اسعد واحد لو عملت لايك للفيديوهات وشير للفيديوهات بتاعتي على الفيسبوك والواتساب، وتعمل كمان سبسكرايب للقناه، وما تنساش طبعا تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وهكون اسعد انسان لو كتبت كل اسئلتك ليا في الكومنتات، انا برد عليها كل يوم بنفسي. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. عن آلام العمود الفقري. شوف حلقة النهاردة أنا وأنت كده مع بعض هنحط فيها أساسيات على الأسباب الرئيسية اللي بتعمل التهاب في العضلات بتاعة الظهر وآلام أسفل الظهر، وكمان بتعمل انزلاق غضروفي، وكمان بتعمل التهاب شديدة في العصب الوركي أو عرق النسا. قصة نشرحها النهاردة بكل بساطة زي ما احنا متعودين. هنشرح كمان العلاجات بتاعتنا زي المغنيسيوم وفين مصادره في الأكل بتاعنا، زي فيتامين B12 وفيتامين د3 وفين مصادره في الأكل بتاعنا. هنشرح كمان دور الكركمين في الالتهاب بتاع الأعصاب ده، وهنشرح كمان دور دواء مهم جدا أو اللي هو الشعير طبعا، أو ليه الشعير فعال جدا في الالتهاب بتاع الأعصاب، وليه أي حد عنده التهاب في الأعصاب يجب اللي هو ياكل شعير بانتظام، يشرب الشعير كده مع اللبن والعسل. الوصفه الجميله دي ايه قصتها وايه علاقتها بالظهر، وايه العلم بيقول ايه ورا القصه دي؟ حلقه النهارده حلقه جميله، حلقه دسمه، مهم جدا لاي حد عنده الم في ظهره، عنده تنميل في الاعصاب، عنده التهاب في رجله، خدلان وتعب شديد جدا. مهم جدا ان انت تبقى عارف ان تقريبا 85% من الناس بعد سن 40 بيحصل لهم كده. يعني ده حاجه طبيعيه، مش معقول كل واحد يقول يطلع يجري يروح يعمل عمليه ويقطع الغضروف ويشيل الغضروف مفيش الكلام ده، مفيش الكلام ده خالص. ده مش موجود في اي حته في العالم. انت لو عندك التهاب في الاعصاب الطرفيه ده شيء طبيعي جدا، وارد يحصل، وارد جدا جدا جدا، لدرجه الدراسات بتقول لك ان 85% للناس بعد سن 40 ده الطبيعي جدا طبعا يحصل لهم موضوع الالتهاب الاعصاب الطرفي، او يحصل لهم موضوع الانزلاقات الغضروفيه ده. طيب انت عندك، نبتدي كده بسم الله الرحمن الرحيم. انت نحط الاساسيات، يلا ورقه وقلم زي ما احنا متعودين مع بعض. انت عندك الم الظهر. الم الظهر ده ملوش علاقه خالص بالالم بتاع العصب. يعني ممكن يكون الم الظهر لوحده موجود، وممكن يكون الالم العصب لوحده موجود، يكون عندي تنميل وحرقان في رجلي وشد عضل وكده، وممكن الاثنين يكونوا مع بعض. يعني مش شرط خالص ان يكون التهاب الاعصاب مصاحب لالتهاب العضلات، لان العصب ليه اسباب ممكن تعمل فيه التهاب بغض النظر اذا كان فيه التهاب في العضلات ولا لا. طيب الدراسات بتقول لك ان احنا السنه اللي فاتت لقينا 5 مليون واحد عندهم الالم اللي موجود في الأعصاب والألم اللي في ظهرهم بسبب التهاب العضلات بتاعة الظهر. يعني التهاب العضلات بتاعة الظهر ده يعتبر واحد من الأسباب الرئيسية للمشكلة دي. يبقى مش أي ألم هيجي لك في ظهرك، أي ألم هيجي لك في رجلك تترعب وتطلع تجري وتقول أنا لازم بروح أعمل عملية. طب أنا مش هروح أكشف عند الدكتور أصلا لأن الدكتور هيقول لي أعمل عملية. لا خالص، مش شرط. حط تحتها 100 خط، لأن 5 مليون واحد عندهم الألم ده، والألم ده بيكون ألم عضلي فقط لا غير، شوية التهاب في العضلات مش أكتر من كده. طيب إيه هي الأسباب اللي بتعمل التهاب في العصب بتاع عرق النسا؟ إيه اللي بيخلي يحصل عندي تنميل وحرقان في رجلي؟ رقم 1 طبعا الانزلاق الغضروفي، ده السبب اللي هو الرئيسي والشائع جدا عند الناس. والانزلاق الغضروفي ده يا جماعه بكل بساطه انا هشرح الطريقه بتاعته ليه بيحصل وبيحصل ازاي وايه الالم اصلا بيتكون. بكل بساطه ان حته من السائل بتاع الغضروف، حته من السائل بتاعه الغضروف ده اتسربت وبدات اللي هي تعمل التهاب شديد جدا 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 في الاعصاب، لان بكل بساطه السائل ده بالنسبه للعصب ميه النار بالظبط. يعني السائل ده وده وظيفته المهمه اللي هو يمتص الصدمات. اما انت عامل شبه السوسته كده يا جماعه، عاملين انت عارف انت المساعد بتاع العربيه، مساعد العربيه ده جواه زيت، فهو السوسته كده شبه السوسته كده بيعمل كده. فالسائل ده قوي جدا في تحمل الصدمات، لكن مفيش اعصاب جواه. العصب بيكون في نهايات الغضروف،
فلما بيحصل ان الغضروف يفرقع، يحصل فيه جرح، يتشقق بكل بساطه، السائل ده بيلمس العصب، واو ميه نار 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 يا حبيبي، نار نار نار. الميه دي بالنسبه للعصب نار نار الله المقاده بسبب فتاء الغضروف. طب الفتاء ده ممكن يحصل ليه؟ شيل تقيل زي ما احنا قلنا في الحلقه اللي فاتت بقى، الناس الحريفه اللي بتحب اللي هي تاكل المطبات، الناس اللي بتحب تضرب فرامل كتير فجأة، واحنا قلنا ان عمنا نيوتن قال لكل فعل رد فعل مساوي له في المقدار ومضاد له في الاتجاه. ما انت بتضرب فرامله شديده وترد في ظهرك، اهدى وريلاكس وانت سايق العربيه ارجوك، عشان ظهرك وظهر مراتك يعني. ممكن يكون بعض امراض المناعه الذاتيه اللي بتعمل التهابات في المفاصل تعمل ضعف في الغضروف بتاع الظهر، زي مثلا الصدفيه، زي مثلا الروماتويد اللي هي الصدفيه ممكن تعمل التهاب في الظهر وتعمل انزلاق. طبعا لان الصدفيه صحيح انت شايفها مرض جلدي، لكن الصدفيه بتعمل نوع من انواع التهاب المفاصل اسمه التهاب المفاصل الصدفي. جهاز المناعه كمان اما بيهاجم الغضاريف ويعمل فيها التهابات مزمنه زي اللي بيحصل لمرضى الروماتويد، او زي الالتهابات المزمنه بسبب ضعف المناعه نتيجه مثلا عدوى بكتيريه او اي شيء عامل التهاب شديد جدا في المنطقه دي، جهاز المناعه هنا بيهاجم الغضروف وبيعمل فيه ضعف شديد جدا، فبيؤدي في النهايه للسائل الصعب ميه النار دي تدخل على الاعصاب. وهنشرح النهارده ازاي نصلحها، يعني النهارده عندنا الحل. يعني زي ما احنا عندنا ابن الذين ده خرج وعمل نار يا حبيبي نار على الاعصاب، عندنا حل ازاي نعمل ريبير، اصلاح للاعصاب دي من اول وجديد وترجع جميله زي العسل كده. طيب السبب الثاني دي القناه الشوكيه. السبب الثالث تآكل غضاريف الظهر بسبب تقدم في السن، يعني مع الوقت والسن حضرتك بتتقدم في السن الغضروف ده بيتاكل وبينشف، ده الطبيعي جدا. فده زي ما احنا قلنا طبيعي بعد سن ال 45 الدكتور اللي بيقول لك خش اعمل عمليه يقول له انت عندك انزلاق غضروفي ولا لازم يكون عنده، ده طبيعي جدا طبعا. الالتهابات بتاعه العضلات بتاعه الظهر، الضغط على العمود الفقري نتيجه حمل، كرش، التهاب في القولون، التهاب في الرحم، التهاب في عضلات الرحم، كل دي بتضغط على العمود الفقري وبتأثر عليه. يعني دايما المرضى اللي بيجوا بيعانوا من المشكله بتاعت الفقرات القطنيه بالذات. انا هنا النهارده بتكلم على الفقرات القطنيه اكتر، لان ان شاء الله واحنا بنتكلم على الفقرات العنقيه زي ما احنا بنقول ان الفقرات القطنيه في حاجات ممكن ترد فيها وهي اصلا مش في الظهر، زي مشاكل الكلى وزي مشاكل الجهاز الهضمي وزي مشاكل القولون، كل دول بيردوا في الظهر. ودايما احنا بنطلب من المريض ده يعمل سونار على البطن والحوض كاساس، اللي احنا نطمن مفيش حصوه على الكلى، مفيش املاح على الكلى، مفيش التهابات مزمنه في القولون، مفيش التهابات مزمنه في الرحم، ولا في تليفات على الرحم رده في الظهر من ورا وعامله فيه الم شديد جدا. احنا بنشوف الكلام ده ليل ونهار يا جماعه، ليل ونهار. في ناس كتير جدا بيكون عندها الالم موجود في البطن قدام هو ردد في الظهر من ورا. زي ما ده موجود في الفقرات القطنيه اللي يكون الالم اصلا خارج العمود الفقري من اساسه، زي ما الفقرات العنقيه برضه في حاجتين دايما مهمين جدا بيردوا فيها. لو كانت الناحيه اليمين دايما الحصوه بتاعه المراره والكبد الدهني، لو حجم الكبد فوق الحجم الطبيعي بتاعه اللي هو ال 12 او فوق المقبول طبيا اللي هو ال 14، دايما بيرد فين؟ بيرد في الفقرات العنقيه وبيعمل الم شديد جدا بالذات في الفقرات العنقيه الناحيه اليمين، بالذات في الناحيه اليمين. برضه في حاجه تانية عند السيدات اللي عندهم كسور في الغده الدرقيه، التهاب الغده الدرقيه نتيجه كسور الغده الدرقيه بيعمل الم شديد جدا في الفقرات العنقيه وبيؤدي في النهايه لالتهابات مزمنه في الفقرات العنقيه وانزلاق فقرات عنقيه، او انزلاق انا اسف انزلاق غضروفي عنقي. لو في التهاب شديد جدا في الغده الدرقيه يعمل انزلاق في الفقرات العنقيه. لقاعده طبيه بسيطه، لما بيحصل التهاب في نسيج ما دايما النسيج اللي جنبه هو كمان بيتاثر ويحصل فيه مشاكل. فمش كل المشكله تكون في العمود الفقري ذات نفسه، لا، ممكن تكون في اماكن خارجيه بس مأثره بالسلب على العمود الفقري. مشاكل الجهاز العصبي المركزي يا جماعه من الحاجات برضه اللي بتعمل مشاكل كبيره جدا في الاعصاب بتاعه الرجل. يعني مثلا واحد لا قدر الله كان عنده جلطه، واحده لا قدر الله، او واحد كان عنده مثلا تصلب في الشرايين بتاعه دماغه وحصل له بعد كده نزيف ولا جلطه، واحد حصل له او واحده حصل لها تصلب متعدد من الامراض الصعبه جدا اللي بتاثر على الاعصاب بتاعه الرجل بالسلب.
سابع حاجه وده اخر حاجه عشان ده كلام بقى انش عاوزين نخش في الحل، يعني ندخل في الموضوع على طول، لسه ما دخلناش في الموضوع، بس احنا لازم نقول الكلام ده عشان تبقى انت عندك الاساسيات. انا ممكن يكون عندي التهاب في اعصاب رجلي ليه، وان مش كل الم في رجلي يكون سببه الاعصاب، قد يكون العضلات هي السبب، قد تكون الاعصاب هي السبب، قد يكون كلاهما. فلازم تبقى انت عارف الاساسيات دي. انا والله ما بحبش كلام الانشا ده، بس لازم نشرحه. يعني خلينا ندخل في الموضوع على طول او في الحل على طول، لان ده اللي يهمنا وده اللي يهم الساده المشاهدين. التهاب الاعصاب الطرفي السكري. السكر ده من الامراض الرخمه اللي بتدمر الاوعيه الدمويه وبتدمر كمان الاعصاب، بتضعف الاعصاب جدا وبتضعف الاوعيه الدمويه جدا، لانها بتقعد تحط دهون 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 في الاوعيه الدمويه، فتسد الوعي الدموي، فالتغذيه بتاعه الاطراف والتغذيه بتاعه الاعضاء ما بيتمش بالطريقه السليمه. وانا هشرح لك بقى دور فيتامين د وفيتامين B12 بالتفصيل، ودور المغنيسيوم في علاج المشاكل بتاعه العمود الفقري. والمغنيسيوم ده موجود فين؟ بس بعد التقرير اللي هتشوفه دلوقتي حالا. شوف، موضوع الانزلاق الوظيفي ده موضوع مهم جدا. يعني مش عاوز اقول لك، احنا بنتكلم ان كل الناس بعد سن ال40 معرضين لكده، ده الطبيعي اصلا بتاع البشر، اللي يحصل ضعف في الحلقه الليفيه او الغضروف بتاع البني ادمين فيحصل انزلاق غضروفي. ده حاجه طبيعيه جدا، تقبلها جدا بصدر رحب. وانا دايما بقول للساده اللي بيشرفونا ان انت محتاج صيانه زيك زي العربيه. يعني انت منزعج ليه؟ اللي انت ايه يعني ما تكون مريض؟ ما انت لازم تمرض. ايه، ما بتشوفش العربيه بتطلع على الصيانه، تغير كاوتش، تغير زيت، تغير مش عارف ايه، اعمل يعني اعتبر نفسك زي العربيه، محتاج صيانه من وقت للتاني. عشان تعمل الصيانه انت محتاج تعرف ازاي تصين صح. دي وظيفتنا، اللي احنا نقعد معاك بالراحه كده وبهدوء نفهمك ازاي تصين جسمك بالطريقه السليمه عشان تفضل ان شاء الله بصحه وعافيه. بص، الغضروف ده غضروف طبيعي اهو. اللي حصل ايه بالظبط؟ ادي الغضروف هو مكونات اهي موجوده في مكانها. دي الميه اللي احنا بنقول عليها هي النواه اللبيه. النواه اللبيه دي فيها ميه، الميه دي وظيفتها اللي هي زي ما احنا قلنا السوسته بتاعه العربيه، بتستحمل الصدمات. يحصل يبقى فيه ايه، ليونه كده، تقعد تنضغط وتنبسط، تنضغط وتنبسط بسهوله عادي، ما فيش مشكله، اللي عادي يعني. اللي بيحصل بكل بساطه ان الحلقه اللي فيها دي، وهم 25 حلقه، شوف ربنا خالقها 25 حلقه، ال 25 حلقه دول لافين حوالين السايل ده عشان يمنعوا ان السايل ده يخرج من مكانه. لان السايل ده لو خرج من مكانه، فين هو الاعصاب؟ هنا اهو في الطرف. الاعصاب دي المفترض اللي هي بتغذي الغضروف. على فكره بالمناسبه، تغذيه الغضروف بالاعصاب وليس بالاوعيه الدمويه. الغضروف ده ما فيش فيه اوعيه دمويه. الحلقه اللي فيها دي ما فيش فيها اوعيه دمويه بتغذيها، ده هو بيجيب التغذيه بتاعته من الدم مباشره وعن طريق حاجه اسمها الصفيحه، هنشرحها دلوقتي، هنشرح ايه قصتها. طيب، فانت عندك السايل ده هو اللي بيدي الغضروف قوته، لان هو اللي مخليه ينقبض وينبسط وينضغط بكل سهوله بدون ما يحصل له مشاكل. بس اللي بيحصل لو الحلقه اللي فيها دي حصل فيها ربشر، يعني فرقعت، تشقق، فتحت، جرح، اعتبره زي اي جرح في الدنيا. ده اول درجه منه. ده اول درجه منه اهو، بالتاب اهو، محمر اهو زي ما انت شايف، بدا اهو يخرج من مكانه اهو، بدا يخرج من مكانه الطبيعي، وبدا اللي هو يبتدي يقطع في الحلقه الايه اللي فيها. كل ده وانت ما انتش دريان. يعني ممكن هنا في المرحله دي تدرى شويه، يبقى في الم شويه، بس لسه بقى هوريك الالم بقى الرهيب، الولع النار، المولعه نار، بيكون فين بالظبط، اللي هو الالم اللي بيكون اخو، انا دايما بستشهد بيه، اللي هو الم الاسنان. فاكرين لما كنت بتكلم في الحلقات بتاعه الخشونه بقول لك اللي الم الخشونه عند بعض المرضى اللي هم بتسيبوا نفسكم ما الموضوع بيتقدم. يعني احنا عاوزين دايما المريض يجي يتعالج بدري، لا ما بيستناش، ما بيجيش يتعالج بدري، هو بيستنى لغايه اما الموضوع يبقى فظيع بالمنظر ده زي ما انت شايف كده. خلاص الغضروف فرقع خالص حضرتك اهو، وكل مكوناته بدات تنزل على العصب. هنا بقى ده بقى جاي بقى اللي هو متشال بقى، مرحله اللي هو جاي للعياده وهو متشال. ارجوك ارجوك بالله عليك يا شيخ، اول ما تحس بألم، طب بص، خد نصايح، روح اعمل علاج طبيعي. طيب روح اعمل اي حاجه، بلاش اللي انت تسيب الموضوع يكبر يكون للمرحله دي، ارجوك، عشان خاطر كل ما بيكون علاجه في الاول كل ما بيكون علاجه سهل جدا. المهم يا سيدي، انت عندك الغضروف ده في طبقه كده، صفيحه فوقه، الصفيحه دي هي اللي بتغذيه، الصفيحه دي هي اللي بتغذيه. لو حصل ان الصفيحه دي اتكلست يعني ايه؟
هسهلها لك، احنا قلنا الحلقات بتاعتنا حلقات السهل الممتنع، يعني اتسدت، اتكلست، يعني اتسدت، حصل فيها انسداد. لو الصفيحه دي اتكلست وانسدت، التغذيه ما بتتمش بالمنظر الطبيعي للحلقه الليفيه دي. الحلقه الليفيه دي اللي عاتيه الغضروف الايه القوه بتاعته ده 25 لفه كده بالايه بالخيط كده عشان يمنع ان السائل ده يخليك جوه. انا عاوزك تديني الليونه وتديني القدره على ان اتحرك بسهوله، بس ما تخرجش من مكانك. اللي بيعمل الكلام ده مين؟ الحلقه اللي فيها دي بتغذيها ايه؟ بيغذيها اللي هي الصفيحه اللي فوق الايه اللي فوق الغضروف. طب الصفيحه دي ممكن تتسد. يعني ايه تتسد؟ تتكلس. عارف تتكلس زي ايه؟ عارف الجير الابيض اللي احنا بنحطه كده على الحاجه وبيجير الحيطه كده، اهو الجير ده يملح، يعني بيملح الايه الصفيحه دي، فالصفيحه دي تنسد. فلما بتتسد بيحصل مفيش تغذيه بقى للغضروف، فالغضروف يضعف فيبتدي يشقق، فاول ما يشقق يحصل الانزلاق الغضروفي. طب احنا عاوزين بقى نعرف ازاي اللي احنا نسلك الصفيحه اللي فوق الغضروف دي عشان خاطر اللي هي ترجع تغذي الغضروف تاني وتقويه زي زمان وتديله القوه ويمنع السيل ده اللي هو يخرج من ايه من مكانه ويعمل التهاب في الاعصاب. قلنا السيل ده عامل شبه ميه النار، لو خرج من مكانه هو متورد، لو خرج من مكانه هيبتدي اللي هو يعمل التهاب شديد جدا في الاعصاب. ايه اللي يخلي الغضروف ده قوي جدا ويخلي الصفيحه اللي هي بتغذي الغضروف ده قوي جدا؟ اللي احنا نخلي الصفيحه دي مفيش فيها تكلس، اللي هو المغنيسيوم. الكلام ده كلام بجد ولا هزار يا دكتور احمد؟ يعني انا لو خدت مغنيسيوم بانتظام الغضروف التغذيه بتاعته هترجع تاني؟ والله. طب ايه الدليل على كده؟ الدليل على كده بقى يا سيدي دراسه اتعملت في جامعه طنطا في مصر هنا. انا دايما بتكلم الدراسات اهو في ايران ومش عارف فين، جايب لكم الدور ده دراسه من مصر. دراسه في جامعه طنطا اتعملت في 2013 في مارس 2013. الدراسه بتقول ان قطعيا استخدام المغنيسيوم يوميا لمده 6 شهور بيساعد مش بس في تغذيه الغضروف بتاع الحلقه الليفيه ويخليها قويه جدا، لا ده كمان بيمنع الشد العضلي زي اللي قلناه في اول الحلقه. معلش انا كنت بتكلم في المقدمه دي كنت لازم اقولها والله عشان نوصل الكلام صح. ده بيمنع الشد العضلي اللي بيكون موجود في العضلات بتاعه اسفل الظهر اللي هي كمان بتعمل الم شديد جدا في الاعصاب. طب يا دكتور احمد المغنيسيوم ده موجود فين؟ بص بقى يا سيدي، المغنيسيوم ده انت عندك حل من اتنين، يا اما تجيبه سبلمنت من الصيدليات، يعني مثلا الصيدليات المصريه في مستحضر فيها اسمه مغنيسيوم بلس رخيص خالص ب 10 جنيه باين ولا ب 11 جنيه، ممكن تاخده بانتظام حبايه في اليوم او حبايتين في اليوم على حسب انت عاوزه لايه او بتاخده لايه بالظبط. وزي ما احنا قلنا عشان يشيل التكلس اللي خلى الغضروف ميت ما ياكلش ولا يشرب. يا اما اللي انت تاخده في مصدره الطبيعي. طب المغنيسيوم ده موجود فين؟ في مصدره الطبيعي موجود في دم النبات. احنا قلنا اللي احنا النبات الاخضر زي ورق البقدونس والشبت والجرجير والحاجات الورقيات الخضراء دي لو عصرناها بيطلع منها دم لونه اخضر اللي هو دم النبات. دم النبات ده فيه كلوروفيل. الكلوروفيل ده الوحده البنائيه بتاعته هي المغنيسيوم، زي ما احنا عندنا دم البني ادمين اللي هو الهيموجلوبين الوحده البنائيه بتاعته هي الحديد. في النبات الكلوروفيل الوحده البنائيه بتاعته هو المغنيسيوم. فكل ما انت تبقى ظالم وتشرب دم النبات وتبقى مفتري كده وعمال بتشرب دم النبات، كل ما غضروفك يقول لك اديني كمان وكمان، ده انا محتاج دم النبات عشان انظف بيه نفسي وابني غضروفي مره تانيه. تاني هام او تاني حاجه بتقوي الغضاريف عندك هو فيتامين د. بص يا سيدي، انت عندك فيتامين د 3 وفيتامين ب 12، الاثنين دول بيحبوا الغضروف جدا، بس واحد بيحب الغضروف والتاني بيحب الاعصاب. بتاع الاعصاب هو فيتامين ب 12. بس فيتامين ب 12 احنا قلنا الحلقه اللي فاتت ليه اساس مهم جدا، ان فيتامين ب 12 والبوتاسيوم لا يجتمعان. يعني انا ما ينفعش اكل بوتاسيوم كتير مع لحمه مثلا، اللي هو مثلا الموز كتير مع لحمه. ليه؟ عشان الموز فيه بوتاسيوم واللحمه فيها ب 12، فانت كده مش هتستفاد من ب 12 لان الموز هيمنع امتصاصها. في حاجه تانية، السودوفاج الجلوكوفاج الميتفورمين بتاع اللي هو بتاع مرضى السكر بيمنع برضه، بيقلل من امتصاص فيتامين ب 12. فدايما كنا بنقول للمرضى اللي عندهم سكر، ودي نصيحه عامه حط تحتها 100 خط، اي حد بياخد سودوفاج او جلوكوفاج دايما بيكونوا عرضه لالتهاب الاعصاب. عشان ايه؟ لانه ده بيمنع امتصاص ب 12. طب انا احل الموضوع ده ازاي؟ الحقنه الحمراء اللي بتتاخد مره كل اسبوع بانتظام، طالما بتاخد ميتفورمين سواء لعلاج سكر او لعلاج تكيس مبايض او بتخس بيه، وانا ما احبش كده اهو، علاج سكر تكيس مبايض او بتخس بيه وانا ما احبش كده، لازم تاخد معاه ب 12 عشان تمنع العرض الجانبي بتاعه. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتكم. انا ما كملتش كلام عن الظهر لسه، ليه حلقه كمان معايا او حلقتين كمان
عن العمود الفقري، هنتكلم فيها لسه عن الظهر، وبعدين بعد كده هنطلع بقى نتكلم عن الفقرات العنقيه لانها قصه ظريفه جدا، قصه طويله عريضه لازم تعرف تفاصيلها. اشوفك على خير، ولو انت عاوز تشوف الحلقات كلها موجوده في قناه المحور على اليوتيوب. قناه المحور هتلاقي بلاي ليست اسمه اسرار وفوائد، تقدر تشوف كل التفاصيل كامله بتاعت الحلقات اللي فاتت. طبعا اشوفكم على خير، شكرا على اللقاء. مشاهدينا الكرام، شكرا جدا على مليون مشترك وعلى 50 مليون مشاهده على اليوتيوب. مش عارف اقول لكم ايه الصراحه، شكرا جدا على دعمكم لينا. هكون اسعد واحد لو عملت لايك للفيديوهات وشير للفيديوهات بتاعتي على الفيسبوك والواتساب، وتعمل كمان سبسكرايب للقناه، وما تنساش طبعا تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وهكون اسعد انسان لو كتبت كل اسئلتك ليا في الكومنتات، انا برد عليها كل يوم بنفسي. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء.